اشكال، سيدي باسكال، سيدي اشكال، كل واحد شنو كيقول لي. هاد البلاصة هذه بالضبط كيدار فيها موسم كل عام كيتسمى بحج المساكين او عرفه. علاش تسمى بحج المساكين؟ اليوم جينا هنا وغادي نسولوا الناس ديال المنطقة وغادي نسولوا الزوار على هاد حج المسكين، كيفاش هاد القضية ديال حج المسكين. كانوا بكري، كنعقل انا كنت كنجي مع جدي ومع الوالد ديالي الله يرحمه في 79، وكنشوف الناس كيطوفوا داك الشيء، وكنبقى نشوف داك الشيء غريب، لان كنعرف مكة في بلاصتها ياك، فين مدفون الرسول صلى الله عليه وسلم، ولكن كيطوفوا وكيقول حج مسكين. وملي كيبغوا يصلوا كيديروا جوج امامات، ما كيديروش امام واحد. حيت كنشوف انا كنقول هذا امام، كيفاش دايرين جوج؟ وزيدون حج المسكين راه مش هنا، حج المسكين هو الحج، ما كاين لا حج مسكين ولا كذا. والناس باقيين مساكن بدائيين وباقيين ما قاريينش، فهمتي؟ اش كيقول هاد البلاصة؟ هذه كيقولها الكاب. لا، الموسم اش كيقول؟ ديال عرفه. الموسم ديال عرفه. ما بقاوش الناس اخويا، ما بقاوش كيطوفوا لتحت. كانوا كيطوفوا شويه. كانوا. عاقل شويه. اييه. كانت الاجواء؟ كانت زينه، كانت الامور زينه، كان بنادم ضاحك وكانت خير وكان.